اي، مساء الخير، شلونكم عيوني؟ طبعا تفاعلكم الايام كلش مو زين، اتمنى تتفاعلون. حاليا الدوام المسائي الساعة 1:45، عندنا ساعة ينتهي الواجب. الجو حار عكس باقي الايام، يعني هاي مبرد على اساس خليها تبردنا، بس ماكو. تفاعلونا يا حبايبي، خلي تفاعلكم شوي قوي. تحياتي.